على احنا قلنا اخر حاجه كانت في شابتر 5 ان هو كان بعد ما وصل الست المريضه او التعبانه للهوسبيتال، هي وصل الست وابنها التعبان للهوسبيتال، قابل ميسيس فاولر. قلنا ميسيس فاولر دي كانت ريتش وومن. هي she asked him to keep in touch or to contact her if he needs any help. طلبت منه لو انت احتجت اي مساعده you can call me anytime، ممكن تتصل بيا او تتواصل معايا في اي وقت. المهم جيري وصلها المكان اللي هي عايزاه، وبعد كده ايه بدأ يكمل شغله تاني. فبيقولوا هو مرة كان مستني واحد من الأغنياء أو from one of the rich people، كان مستنيه بره بيته، فالراجل اتأخر عليه قوي. he was so late and Jerry had to wait for a long time in the cold weather. جيري قعد فترة كبيرة مستنيه في الطقس البارد ده. تمام. بعد ما الراجل the businessman أو the rich man came to the carriage he was so angry when Jerry asked him for extra money. كان متضايق قوي ان جيري طلب منه فلوس اكتر مقابل الساعه او الوقت الطويل اللي هو كان منتظر فيه. تمام. بعد كده بيقول بلاك بيوتي بيحكي عن الموقف ده، بيقول ان this situation changed my whole life forever. غير حياته بعد كده للابد. ازاي؟ بيقول ان جيري became very ill after waiting for a long time in the cold weather. جيري تعب بعد ما استنى فتره كبيره. الراجل ده جاله دور برد كبير، بدأ يكح وبدأ يجيله بقى دور برد، أعراض البرد ظهرت عليه بشدة، فما قدرش إن هو يروح يشتغل. فبولي his wife wrote a letter to Mrs. Fowler asking her to find Jerry a job. كتبت لميسيس فاولر خطاب تطلب منها إن هي تلاقي لجيري وظيفة أو شغلانة، لأن هو he's very ill وما يقدرش يشتغل تاكسي درايفر مرة تانية، لأن الدكتور كان نصحه وقال له من الأفضل ليك إن أنت ما تشتغلش تاكسي درايفر بعد كده. فميسيس فاولر رحبت بيه وقالت لهم اوكي يو كان ورك، ممكن يجي يشتغل عن ده يعني، ويبقى يبقى مسؤول عن توصيلها وكده. بعد كده طبعا هو قرر ان هو يبيع بلاك بيوتي، وللاسف النيو اونر فور بلاك بيوتي this time was not a good man. الملك الجديد اللي اشترى بلاك بيوتي ما كانش راجل كويس، كان هو راجل اسمه سكينر. الراجل ده هو نفس الراجل اللي هو حد كان اشتراه من جيري يا ميس؟ هو باعه. ما هو جيري بعد ما تعب خلى عنده بس كابتن يشتغل عند ميسيس فاولر، وبقى خلاص بلاك بيوتي كان الراجل المشتري الجديد اسمه سكينر، المشتري الجديد بعد جيري. فالراجل ده كان هو نفس الشخص اللي كان اشترى جينجر وكان بيجوعها او كان بيعملها معامله مش كويسه. فطبعا بلاك بيوتي كان حاسس ان الموضوع برضه هيأثر عليه وعلى صحته زي ما أثر على جينجر. بص كده على اول بارت 1. بسم الله الرحمن الرحيم. بيقول هنا my final home أو البيت الأخير أو آخر بيت هيوصل له بلاك بيوتي. Jerry knew the woman, Mrs. Fowler, who was always very kind. When he arrived outside her house, she said to Jerry, if ever you have any problems, tell me. I can always find work for a good driver, and I know you are one of the best. طبعا بيقول هنا ان ميسيس فاولر كانت عارفه، جيري كان عارف ميسيس فاولر، فبعد ما وصلها المكان اللي هي محتاجاه قالت له لو انت محتاج اي مساعده عرفني، انا ممكن الاقي وظيفه لراجل محترم او سواق جيد زيك يا جيري. كمل يا زياد. ها. there were problems in their life. Winter come on soon. There was a holiday for New Year. However, there was no holiday for the بس taxi معلش افتح driver. لي الريكورد. We had a lot of ثانية work واحدة. to do, taking people from house to house. One evening, Jerry was asked to take home a rich man from a large house in the west of تمام. London. just a second يا زياد. هو بيقول هنا ان بيقول لما طبعا احنا قلنا قبل كده ان التاكسي درايفرز don't have any holidays، ما بياخدوش اي اجازات، as they had to work all the time to be able to support their families. كان لازم يشتغلوا على طول عشان يقدروا يعولوا او يصرفوا على عائلتهم. فبعدين في احد الليالي ان هو جيري كان مستني زي ما احنا قلنا راجل غني بره البيت بتاعه in the west of London، في غرب لندن. ايه اللي حصل له بقى يا زياد؟ he was asked continue. Asked to wait outside the house until the man was ready. It Yes. was very cold and تمام. there was snow in snow. the air. تمام.
We waited for more than an hour before the man finally came outside. يبقى هو هنا بيقول استنى زي ما احنا قلنا من شويه ان هو استنى فتره كبيره في الهواء، وطبعا الجو كان بارد عبال ما الراجل طلع له واتعطف عليه وطلع. بيقول لي هنا he didn't apologize، حتى ما اعتذرش او ما قالش للجيري ان انا اسف على التاخير، تمام. and was angry when he had to give Jerry more money for the time he waited outside in the street. وكان غضبان لما دفع لجيري فلوس اكتر مقابل الفتره الزمنيه اللي هو انتظرها في الشارع. كمل يا عبد الرحمن. This man عبد الرحمن This man changed our lives forever. أنا غير حياته للأبد. ليه بقى؟ When we finally arrived home that night, yes. I was very cold and tired. تمام. But Jerry was worse. He coughed all the time. The next day, Harry came to feed me, but I was not put in the carriage. تمام. The same happened for 2 more days. I knew Jerry was very ill. هو هنا بدأ بعد ما قعد فترة طويلة في الهواء أو في الجو البارد تعب وجاله دور برد شديد، ونفس الكلام برضو بلاك بيتي برضو تعب. فبيقول هنا إن هو قعد يومين جيري ما يشتغلش، وقعد مستني أو أكتر من يوم 2 more days، وقعد كمان خد يومين، وكان عرف من الكلام ده إن جيري كان تعبان مش قادر يخرج حتى للشغل، تمام، بالرغم إن هو محتاج الفلوس. محمد continue. Jerry slowly recovered, but the doctor told him not to drive taxis anymore if he wanted to stay healthy. تمام. يبقى الدكتور قال له ايه؟ الدكتور قال له بلاش بقى، ما عدتش تشتغل كتاكسي درايفر لو انت عايز صحتك تتحسن. So بولي ده اللي هي ايه؟ مراته، اللي هي his wife. Mrs. Fowler and asked if she had any work for Jerry a few days later. Yes. تمام. يبقى هي كتبت لها ليتر، طلبت منها لو تقدر تساعدها وتلاقي شغلانه او تلاقي عمل لجيري. بعدها بكام يوم ميسيس فاولر wrote back she wanted Jerry to work for her and said that the family could move to a small cottage near her house. يعني ايه؟ يعني هي دلوقتي قالت له او قالت لهم ان هو ممكن يجي يشتغل عندها، وممكن يجي بعيلته كلها يعيش في كوتج او كوخ صغير جنب بيتها. This was very good news. طبعا كان بالنسبة لعيلة جيري كان ده good news، كان خبر كويس او خبر يعني اخبار كويسة، تمام. Yes, for the family, but bad news for me. Good news for the family but bad news for Black Beauty. ليه؟ I knew that they would sell me. كان عارف ان هم اكيد هيبيعوه. And I was becoming old. طبعا Black Beauty بدأ يكبر في السن. Would I ever have such a happy home again؟ يا ترى ممكن في يوم من الايام اقعد في بيت زي البيت الكويس اللي انا كنت قاعد فيه دلوقتي ولا لا؟ كريم؟ Yes. I was told to another taxi driver called Skinner. I'm sure that this was the same man who made Ginger so weak and sad. We worked 7 days a week and I never had a good rest or enough to eat. بيبقى هو اتباع لراجل تاني اسمه سكينر ده ما كانش good owner، كان دايما he didn't have rest، ما كانش بيستريح، و didn't have good food or enough to eat، حتى الأكل ما كانش كافي أو مقضي، تمام. كان بيشتغل 7 days a week، يعني كان بيشتغل كل يوم without taking any rest. بص طبعا على جيري طبعا كان بيريحه، كان مثلا بيشغل كابتن الصبح وهو كان بيشغله in the afternoon، فكانوا بيريحوا بعض، انما ده هيشغله على طول ما كانش هياخد any rest. بيقول لي هنا how do you think holidays were not common for taxi drivers؟ ليه الهوليديز ما كانتش شائعة او ما كانتش متاحة لسواقين التاكسي او العربيات الحنطور؟ يوسف؟ ايه يا ميس ممكن سؤال تاني؟ ازاي؟ بيقول لي how do you know، ازاي عرفت ان الهوليديز ما كانتش متاحة لسواقين التاكسي، ان هم ما بيقدروش ياخدوا هوليديز، ما بيقدروش ياخدوا اجازات، ازاي؟ they had to do
a and a lot of work. Yes, taking people for house to another. يعني هم كانوا عندهم شغل كتير، كانوا بياخدوا الناس من بيت لبيت تاني، ما كانش they don't have any holidays or any rest. ليه؟ to be able to support their family، عشان يقدروا يعولوا أو يصرفوا على عيلته. Number 2. Why do you think that the rich man didn't apologize to Jerry when he had to wait for him in the cold? زياد، ليه ما اعتذرش لجيري لما خلاه يستنى فترة كبيرة في البرد؟ The rich man probably thought that it was their job to wait for him, and he didn't think that this might be difficult for and ممكن هو ده إجابة بيقول لك إن هو إيه، كان شايف إن هو إن ده شغلانته أو دي وظيفته، فبالتالي إن هو إيه طبيعي إن هو يستناه، وكان شايف كمان إنه ده الموضوع مش صعب على بلاك بيوتي ولا على جيري. Do you think that the rich man should pay Jerry for the time he waited outside the house? Why or why not? عبد الرحمن? Yes, he should pay him if. Just a second. معلش. Yes, he should pay him. المفروض هو خلاه ينتظر فترة، فالمفروض يدفع له مقابل الفترة الزمنية اللي هو إيه انتظر. He should pay him. ها. If Jerry didn't wait, he could take other passengers to places and get more money. تمام، بيقول هنا لو ما كانش استناه كان ممكن يروح ياخد باسنجرز تانيين وكان ياخد more money، فطبيعي ان هو كان يديله مقابل الفترة اللي هو استناها. خلي بالي هنا كلمة other جاي بعدها ايه؟ اسم جمع. other passengers, other people, other books. Number 4. Why do you think that Jerry became ill? محمد؟ ليه As he had to wait outside the house of a rich man and it was very cold. تمام، ان هو استنى بره البيت عشان الراجل الغني ده، وبالتالي he was very cold. What do you think Black Beauty was worried when Jerry found work with Mrs. Fowler? ليه يا كريم؟ كان قلقان ان هو لقى وظيفة مع Mrs. Fowler. Because he was becoming old and he wasn't sure that he would find a happy home again. تمام، ان هو لانه بيكبر في السن وما كانش متأكد ان هو هيلاقي واحد او بيت كويس مرة تانية. Do you think that the rich man was right when he became angry and why? Rich man اللي هو كان ايه، اللي كان جيري مستنيه، كان معاه حق ان هو يغضب. يوسف؟ No, because he was late for more than an hour. لأنه هو اتأخر عليه أكتر من ساعة، فبالتالي هو ملوش حق إن هو يغضب، المفروض التاكسي درايفر هو اللي كان يغضب. طيب بص بعد كده على البارت 2. البارت 2 طبعا زي ما احنا شايفين كده في البيكتشر إن بلاك بيوتي طبعا ما بياخدش راحة، ما بياخدش أكل، فطبعا بالتالي اللي حصل له أو النتيجة التلقائية إن هو إيه he become weak again، بدأ يكون ضعيف مرة تانية، مش قادر يشتغل بنفس القوة اللي هو كان بيشتغل بيها. فهنشوف ان معظم حتى الباسنجرز او الناس اللي هيركبوا معاه هيشوفوا ان هو ايه، لو واحد مثلا معاه شنط كتير وشايفه بلاك بيوتي بالطريقه دي فتقول ايه، لا انا مش هعرف اركب معاك، انا عايزه حصان تاني يكون قوي عشان يقدر يشيل الشنط بتاعتي. بيقول هنا one day we waited outside the station for a train to arrive. كان هو وسكينر اللي هو المشتري الجديد بقى، كان واقف عند الستيشن مستنيين اي زبون يجي عشان ايه يركب معاهم. A family of 4 asked Skinner to take them home with all their luggage. عيلة مكونة من 4 أفراد طلبت من جيري إن هو ياخدهم وياخد الشنط بتاعتهم ويوصلهم يعني. The daughter peered at me and said. البنت الصغيرة بدأت تبص عليه وتقول له إيه؟ I don't think this poor horse can carry us and all our bags. He looks very weak. بتقول بلاك بيوتي أو بتقول لهم ان هي شايفه ان هو مش هيقدر يشيل الشنط بتاعتهم ولا يشيل ولا يشيلنا، تمام، لانه ايه ضعيف جدا. He will be fine. Skinner cried Skinner. Don't worry about him. ما تقلقيش، ده هيبقى ايه كويس، ما تقلقيش على الشنط بتاعته. كمل يا زياد. I tried to pull the carriage as fast as could, but I was weak because I was given no بريك. يعني الراجل حتى من ظلمه مخرجه من غير ما يفطره، فبالتالي ايه اللي هيحصل؟ الطبيعي ان هو مش هيقدر، وطبعا هيقع، مش هيقدر يكمل او يقدر يعمل اللي هو عايزه. I wanted to go fast quickly but continue.
to go fast quickly, but when we started to climb a hill, I knew that I don't have enough energy. I thought that I could not breathe, and suddenly fell onto the ground. I couldn't move, and I was sure that I was going to die. تمام. After some طبعا time, بعد المجهود اللي هو بذله وهو طلع حاول يطلع التل، ايه اللي حصل؟ ما قدرش، يعني ما كانش عنده اي قوه ان هو يكمل، ما قدرش يتنفس، وللاسف وقع على الارض، ما قدرش يكمل اكتر من كده. I was going to die، كان حاسس ان هو ايه هيموت من قله الاكل او من الجوع. يا عبد الرحمن. Thank you Aziel. And after some time someone gave me water and I slowly stood up. I was taken inside and given some food. A vet came to look at me and told Skinner that I needed good food and rest. طبعا بعد ما وقع طبعا ايه اتلموا عليه الناس، فبعدين ايه بدأوا بقى ايه يدوا بقى اكل كويس عشان يقدر يكمل. الطبيب البيطري طلب منه او قال لسكنر المفروض يديله الاكل اللي هو محتاجه او الاكل الجيد، وفي نفس الوقت يريحه ويديله جزء او يعني قسط من الراحه. تمام. continue. But Skinner said that I was not good if I couldn't work. He decided to sell me when I was well. Yes, when I was well enough to travel. I was taken to another market for horses outside London. تمام. يبقى هو هنا طبعا هو سكينر مش فاهم ان هو الحصان محتاج ياكل عشان يعرف يشتغل، فهو بيقولوا ايه لو ما اشتغلش يبقى خلاص ملوش شغل عندي، وقرر ان هو يبيعه. تمام. خدوه بقى سوق الخيول مرة تانية عشان يبيعوه outside London بره. محمد. Once again I was with horses of all ages، يعني كان معاه خيول من كل الأعمار and sizes. This time I was but with the horses that were old or ill-looking. حطوه المرة دي مع الخيول الكبيرة في السن أو اللي شكلها مريض. I didn't think anyone would want to buy me now. Yes, the people who looked at me were also very poor. يعني ايه؟ يعني هو دلوقتي بقى كبر في السن، بقى ضعيف، فهم حطوه مع الخيول الضعيفة. فدلوقتي بيقول ايه اكيد ما حدش هيبص عليا ولا يشتريني، ما حدش بيبص عليا الا الناس الفقراء بس. and wanted to buy a horses for as little money as possible. يعني عايزين يشتروا يعني حصان على قد الفلوس اللي معاهم. تمام. However, not all of the men were poor. An old farmer with a kind face and his grandson حفيده يعني to look at me. يعني بيقول ان مش كل الزباين اللي كانوا موجودين في السوق كانوا فقراء، في واحد فلاح كبير في السن وكان معاه حفيده قعدوا يبصوا عليا. This one looks kind and intelligent, said the boy. Can we buy him? Yes. He old, said the farmer. I am sure he used to be a good horse, but there's not much he can do now. تمام. يعني هو بيقول ان هو الحصان ده كان شكله كويس وشكله ذكي. يعني الولد كان عايز ايه؟ كان عايز جده يشتريه، فجده رد عليه بس هو كبر دلوقتي. انا متاكد ان هو كان صغير كان حصان كويس وكان بيقدر يعمل اكتر من كده في الفتره اللي فاتت دي. He is not as old as he looks, said the man who took me to the market. الراجل بقى اللي كان واخده عشان يبيعه قال له ده هو مش شكله كبير كده زي ما يبدو. He was used for driving taxis and became ill. With a little rest, he will be a good horse again. بيقول لهم ان هو كان الراجل كان بلاك بيوتي، كان بيجر تاكسيز وكان وتعب شويه، عشان كده هو محتاج بس راحه وبعد كده هيرجع زي ما كان الاول. كمل يا كريم. The farmer thought for a time. The farmer thought for a time, then decided to buy me. His grandson was delighted. My new owner was called Mr. Thorogood. Thorogood, yes. النيو اونر او الاخر بقى مشتري ده اللي هيشتريه اللي هو ايه؟ Mr. Thorogood. He took me to a large field and I was given food every day. تمام. The grandson Willie
looked after me very well. When spring came, I felt strong again and they let me pull a small carriage. تمام، الحمد لله ادوا بقى اكل كويس وبداوا يريحوه، فبدات صحته ترجع او يستعيد صحته مره تانية، وبدا يجر عربيات صغيره. I'm pleased. Yes, continue, Karim. I'm pleased we bought this one, said Mr. Throgood. Yes. He's a good horse and not all that old. تمام. The old farmer. The old farmer wanted to find me a place where I could work and took me to the home of Mrs. Bloomfield. She lived with her two sisters. Yes. يعني الفلاح كان عايز يشوف مكان كويس لبلاك بيوتي عشان يعيش فيه، فوداه عند واحدة ست هي اسمها ميس بلومفيلد عشان يعيش معاها ومع بناتها عشان يخدمهم يعني. We need a new horse. We need a new horse, she said, but this one doesn't look very well. Look at his knees. Look at his knees. فهي بتقول له ايه، احنا كنا محتاجين حصان عشان يعني تنقلاتنا وكده، بس الحصان ده شكله ده على جينجر؟ لا مش جينجر، مفيش جينجر دلوقتي، ده على بلاك بيوتي. يعني هو كان الفلاح اللي هو الاولد فارمر ده اشترى بلاك بيوتي وخلي باله منه، بدا ياكله ويرعاه لحد ما بدا يستعيد صحته مره ثانيه. فكانت في واحده ست اسمها ميس بلومفيلد كانت عايزه حصان يشتغل عندها هي وبناتها، يعني يوديهم يعني المواصلات يعني كانه تاكسي يعني. تمام. فلما شافت بلاك بيوتي بيقول لها ايه، لان بلاك بيوتي كان وقع برده مع جينجر، فبتقول ان بلاك بيوتي شكل ركبه وجعان، هيقدر يعني يبقى قوي ويجر العربيه. فرد عليها وقال لها he has a difficult bust I'm sure said the farmer but you want to find a better horse than this. هو اكيد مر بصعوبات في الماضي، ولكن مش هتلاقي حصان زيه، جربيه. if you don't like him I will take him back. لو ما عجبكيش هاخده مره تانية. يبقى انا عندي هنا مين؟ عندي مستر ثروجود، عندي ميس بلومفيلد، وعندي برضو اللي هنشوفه بقى في اخر القصه خالص اللي هو مين؟ اللي هو جوجلي. I slowly stood up. I was taken inside and given some food. I'm sorry ده نفس الجزء اللي احنا خدناه. تمام. ده آخر جزء بيقول In the morning a young man came to take me to their home. He looked at me. في راجل بقى جاي ياخد بلاك بيوتي يوديه عند ميس بلومفيلد، فقعد يبص له قوي. He has a white foot and a white star on his forehead like Black Beauty. معقولة؟ ده عنده رجل بيضة وعنده نجمة على جبهته زي بلاك بيوتي بالظبط. He said, Gosh, I think it's Black Beauty. Do you remember me? I'm Joe Green. فاكرني؟ أنا جو جرين. The boy who made you ill. الولد اللي خلاك تتعب في يوم من الأيام. الولد اللي كان بيساعد جون مانلي اللي كان عنده حوالي 12 سنة، وكان بلاك بيوتي راجع من الطريق بعد ما جاب الدكتور، فبدل ما جو جرين كان يخلي باله منه ويديله اكل يعني يدفيه ويديله هوت درينك، لا ما عملش كده، ما عرفش كده، اداله كولد درينك. وبلاك بيوتي يوميها تعب جامد، وكان جون مانلي زعلان من جو جرين لو نفتكر الموقف ده. فبيقول له انا اللي خليتك تعبان في يوم من الايام. I remembered the small boy, not the tall strong man, but I knew it was Joe and I was happy to see him again. طبعا ما شاء الله الايام عدت، فجو جرين دلوقتي كبر وبقى راجل طويل. بلاك بيوتي بيقول انا كنت فاكر الشاب الصغير، انما دلوقتي ما شاء الله انت بقيت راجل. But I knew it was Joe and I was happy to see him again. I can see that not everyone has treated you well, he said, but you are a good horse. We should keep you, that's for sure. جو جرين بيقول له انا متاكد مش كل الناس عاملوك بطريقه مش كويسه، بس انا متاكد برضو ان انت حصان جيد، وان احنا هنعاملك وهنحتفظ بيك، وده كلام اكيد ان شاء الله. Joe told the woman that I was once Square Jordan's favorite horse, and when they took me for a drive, I knew they were pleased with me. جرين بقى او جو جرين بدا يقول للست ان بلاك بيوتي كان بيشتغل عند مستر سكوير جوردن وكان المفضل بالنسبه لهم، ولكن لما ميسيس سكوير جوردن تعبت قرروا ان هم يبيعوه ويسافروا، تمام، ويبيعوا بلاك بيوتي. I have lived in this place for a year. Joe is now very good at looking after me.
My work is easy and I feel strong and healthy again. So here my story ends. My troubles are over. الحمد لله قرر خلاص الست سابته يعيش معاهم، يعني يعيش معاهم، هو اللي هيبقى الحصان بتاعهم مسؤول عن تنقلاتهم. بيقول هنا ان هم الحمد لله بيعتنوا بيه، بيخلوا بالهم منه. جو جرين بيخلي باله منه بقى الوقت فاهم. صحته بقى كويسة، بدأ يشعر ان هو قوي مرة تانية. كده خلاص الحمد لله القصة انتهت وكل مشاكل بلاك بيوتي انتهت. اوكي نشوف الكويستشنز اللي عليها. عندي نمبر 1 بيقول do you think that black beauty would do well to Skinner? why؟ يوسف يا ترى بلاك بيوتي هيشتغل كويس مع سكينر ولا مش هيشتغل؟ No, because Skinner wouldn't give him good rest or enough for food like ginger. يعني هو مش هيديله اكل كويس ولا هيريحه زي ما عمل في جينجر، لان جينجر برضه يعني تعبت منه. Why do you think that Skinner makes Black Beauty work so hard؟ زياد ليه كان بيشغله بجد؟ He was very poor and he had to work hard to get enough money to live. تمام، لأنه كان فقير جدا وكان محتاج يشتغل بجد عشان يلاقي فلوس عشان يقدر يعيش. Or he probably didn't think that the health of his horse was important. كان شايف أو تقريبا ما كانش يعرف إن صحة الحصان مهمة جدا. At the station, do you think that Skinner knew that Black Beauty was too weak to carry the family and their bags? Why or why not؟ عبد الرحمن عند المحطة لما كانت العيلة الأربع أفراد والشنط معاهم، يا ترى كان سكينر عارف إن بلاك بيوتي مش هيقدر يشيل الشنط ومش هيقدر يشيل العيلة؟ ليه؟ أو ليه لأ؟ I think that he knows that also he told the girl that Black Beauty was okay. He needed to take the family to get more money. تمام، هو هنا كان عارف طبعا لأن هو أصلا ما أكلوش. he didn't give him breakfast. Black Beauty was very hungry. كان جعان ما كانش. he didn't have energy. ما كانش عنده طاقة. he only cares about the money. هو كان مهتم بس بالفلوس، ما كانش مهتم بالحصان أو ببلاك بيوتي. Why do you think that Black Beauty was sold at the part of the market where the horses were old or ill-looking؟ ليه حطوا بلاك بيوتي في الجزء المخصص لكبار السن أو للمرضى؟ محمد؟ Because Black Beauty had been ill and now he looked old. تمام، خلي بالنا هنا لأن هو تعب وبرضه بدأ سنه يبدو عليه إن هو أكبر في السن. Number 5. Why do you think that Skinner told the girl not to worry after she said that Black Beauty looked too weak to carry their bags؟ ليه بيقول لها ما تقلقيش لما قالت له إن بلاك بيوتي مش هيقدر يشيل الشنط؟ كريم؟ Because he didn't want to lose money, he had to work for 7 days a week to get enough money even when his horse was weak or ill. تمام، يبقى هو لأنه أصلا ما كانش عايز يخسر فلوس ديت بيشتغل 7 أيام في الأسبوع، كان عايز يحصل على فلوس كتير أو كفاية حتى لو كان الحصان بتاعه مريض أو تعبان. نشوف الكويستشنز بقى النهائية اللي على الجزء ده من على الدور. يلا يوسف ستارت. يوسف نمبر 1.